ما اغاني هذا الوقت، كان قبل اغاني ام كلثوم، هسه اغنية هذا محمد عساف. صح ما متت من فرقتك بس ناسي راحت بالي. ادري انت لا متت ولا والنوب راحت بالك ماك. والنوب اسمه محمد عساف، هسه دخلوه على كاشيه، على دنقفار، كانه على اساس كامل طويل. اخي هالمطربين هاي الوكيل، تعال اخذوا اشعار. ضلوع الوالد العزيز. إيه؟ شلونك يابا؟ هلا، اطلع لي من الاخير، اللي تريده شنو؟ جاي هاي طبتك، هاي اللوبيا اللي طبيت بيها، عندك شي بيها؟ سولف لي. شو خير ابنك؟ انا سايق اروح سيدي. لا بابا، انت قطعت الهامي كلي. تدري سويت عندي جفله هسه؟ هاك بابا، هسه انا دا اشرب بيبسي. كمل، خليني اسمع، ما سامع صوت ابوي. بشرب، تباوع لا شنو طلع بيبسي هذا تايت في وقت انا كله، بس انا دا احكي وياك يعني قطع فزز جفلتني. هسه انا هسه دا يطلع الصوت. بس رجعت تدري وين؟ للمربع الاول. اعذرني ابوي. كمل كمل كمل. لازم اوقف واحد قدام يسوي الصوت يلا يطلع. بعد ما عندي اغنية مثل ليش شي يرجع دا يحشر عندي، لازم يمشي. احكي لي انت شو تريد حتى ابقى وحدي. احكي لي انت شو تريد، يلا شو تريد انت، شو تريد؟ بويا انا شاب ومن حقي. شنو هسه الشباب كلها عندهم موبايلات وايفونات وانا شنو انا بصرصور صيك كذي بويا. يعني شو تسوي؟ منين نجيب لك فلوس يابا؟ يابا سيني ما تقول لي هاي مو كلها الوادم. والوادم ايش عليها احنا بيها؟ لا اعطيكني بويا كبير، انا صرت 18 سنة. اوه صار كبير، اللي يكبر يكبر على ابوه. لا ما تحارمني من كل هذا عيش موضوع دراما، اللي يكبر على ابوه طراخ. يعني ما تطق بيا ترى حتى ما خليتني شخصية. اي ادري يا ابني، منين نجيب فلوس يا ابويا؟ يا والله عندك فلوس، انت اصلا تدفن. والله تدفن، والله عندك فلوس بقد السيف. طلعتنا ابو صيبي عله شوية، شتفن يا ابني. والله العظيم عندك فلوس بس ما تعطينا. ليش يا ابويا؟ يعني انت ابوك جدك مو حرمك، مو كله سيارة شرى لك وشرى لك بيت، خلاك تتزوج تجيب هذا العار. انا اتشرف بهيك ابن. حبيب قلبي. اتشرف. عيوني. ابني ولدي. تريد انت يعني شو نسوي؟ نبيع لنا هايشه من الهوايش اللي عندنا؟ حتى نبيع كيات هسه، نجيب مالتها هسه لازم موبايل ايفون. ويا صيك كذي. زين هذا ايفون شو تسوي بيه يعني؟ يابا هسه العب بوبجي، اذا خابر صاحبتي، صاحبتي بس تشوفها بالسيارة. يخابر صاحبته؟ اي ابوي حساب من حقه. ليش؟ هاي مو من شيمنا. اذا تخابر صاحبتك لازم تخليني احكي وياها. قصدي لازم ابويا دزاسه. هسه على كل ما عندي بس هاي. زين على كل هسه انا اريد منك شغله واحدة. شنو هذا البوبجي؟ ابوي هاي بوبجي لعبه. اي شنو السالفة؟ ابويا لعبه بوبجي ينزلون 100 واحد. اوف 100 دايم مو بالحقيقة. عبالي مظاهره. لا ينزلون 100 واحد. ايه ذولا 100 واحد في كل واحد بواحد. ايه ويتعاركون. انا اخوك. والعباس وفاطمة يتعاركون. يتعاركون. اي واحد يقتل ذاك ويبقى اخر واحد يفوز. والله يعني الوادم كلها تموت ب 99 يبقى الواحد يفوز. بس وانا دوم انا افوز، انا العب موبايل صاحبي. هاي 100 وكاتل روحك عمود 100. اي اي لا ذكرك بال 75. نعم كان عندنا هذا نفسه. والله انت مو عندكم هسه هذا بوبجي؟ احنا كان يسحوا له جمس. اي كان قديم ابو ردين. كنت اوقف فوق انا على التلة. اي وطلع عندكم هذا اللي شو يسحوا له، هذا القناص شو يسحوا له انتم عندكم؟ كار. كار؟ لا يابا يا كار، احنا كان ويعطونا scope هيجي 7.62 ملم، بس عيوننا زينة ناكل جزر. يا اخوي يا اخوي وانا احط لها هيك بس اللثام باوع شاف بس قالوا ابوك يا نبي بس صعد طق اللثام. ايه لا تحرك. طقع الطقه الوحدة ب100. اوقفهم سنة من نضربهم يصيرون شيش مال كباب، شيش مال تك. يقول لك شيش واقف على جسر الصرافيه طق بالاسكندر. شنو؟ جسر الصرافيه؟ جسر الصرافيه مال المانيا مو هذا اللي هنا. غير عندهم الصرافيه. ابويا ما تسولف ابويا كم قضيت يا شغل؟ ما خلنا نشوفك. انا شاركت بحرب ابني لعد، انا غير اسولف لك التاريخ، شاركت بحرب تشريب الاول. تشريب الاول؟ إيه؟ ما دمر شواربك اي مال اكتوبر. والله وانا واقف هيك هم بدشداشتي هاي يشوفني مشلت. هسه ابويا اضحك علي زيد ابويا العب انا بوبسي شنو السالفة؟ يعني انا سالف شرباني. تريد ايفون غير؟ اريد ايفون، ما اريد ايفون عمي حتى لو قيت هذا دوس وفنتم. والله شو انت؟ شوي اوقف اوقف، خليني اجيب لك ايفون على قياس جسمك. والله بس اوقف هيك. تروح يدورون تليفونات اخر وقت. هذا التليفون اجى. اذيه للعالم. لا حول ولا قوة الا بالله. والله وصلت يا مرحلة أنا. ايفون ابويا. عندك ايفون؟ لا. ضحك علينا ابويا. لا ابني هذا مو ايفون. لا هذا هذا والله خلينا نشوفه. هذا مو ايفون. لا ابويا لا. مرحبا شباب بنات، هاي قناة صديقي واخوي زياد كرادة، اللي يحبني يدخل يشترك بيها ويسوي لايك واشتراك ويكتب من طرف علي اسماعيل. راح تلقون الرابط مالتها بالوصف. يلا هجوم.